السلام عليكم سي عبد العاطي، الله يعاون. طلق النواشه ولا نخلي النواشه؟ اخليه، راك روسي. يلا بدا الفيديو من الاول. راه صافي، راه بادي. بادي. آه. الهضره. وخا الهضره مالها؟ دير اعاده ضبط المصنع. دابا شنو كدير؟ ما كتسقطش انت؟ لا. السقط ما صالحش. لا، ما صالح. كتفرع الزيتونه. اه، مشطه تاع المشطه كتفرع، ولكن انت راك عارف شنو اللي يكون معلم. اقل الضرر. ايوا مزيان. الله يحفظك اخي عبد العاطي، الله ييسر الامور. اللهم بركة. هذا العام عيانه شويه، ولكن الحمد لله. شحال كيعطي هذا العام؟ شحال؟ سيدي، الناس طحنوا، قال لك كيعطي 20، 21، 18. راه مزيان، راه كان شي ايامات كتكون القضيه مزوره وما كيعطيش 20. تبارك الله، لا لا، العام تبارك الله كاينه، واخا داكشي قليل البركه ديالو فيه. الحمد لله. اللهم لك. هو مازال ما سقط الحين. اه، مازال. ايوا فوق الشارع. قريب. هو سيدي، الله يسخر. امين امين. هو نوض احمد، نوض احمد، صاحبي سخن معاك. نوض نحمد، نوض نحمد. احمد والو، ما غادي. ما تديش، ايوا قطع، الله يدير. خدام صاحبي، اخلي اصاحبي توري الناس كيفاش كدير تسرب. بغاو يعرفوا كيفاش يجيو. يجيو يشوفوا هاد المحنه وهاد التماره. يشوفوا معنا، يشوفوا الزيتون عين باش يشوفوا الزيتون بحال كيطيح. فيك. كيقول لك العروبي، يشبه العروبي. قول له احمد، قول له باش يشبهوا كبسلاك، قول له وري وري. وري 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 الاسطوره في واقف. زيد زيد. ما كاين، شوف. ها؟ شوف ما الحيوان راه فين راه، وريهم الحيوان. دابة هادي داب. دابة. دابا جهلت عليها عبد العاطي. لا، وهذا قانون ما عرفت ما جهل ما فيش، راك عارف ملي كيكون والد تكون الخدمه ميسره، كتعرف تخدم، ما هكا ما المشطه كتخطا. راه كتقضي احسن من اليد المشطه. كيخدموا جوج الناس، بحال كيخدموا جوج الناس بيديهم. اللهم بارك. اللهم بارك. كيلت شي زيت ولا ما تكيل؟ ما نكيل شيء. دايره 2000 اخر. ها؟ 2000 دايره. 100 درهم. 100 وما واللي بغى المليح، اما اللي بغى ال déchet راه المليح شوف. المليح باين، هو هذاك المليح شوف. انا عندنا هنا الزيتون كلشي مزيان، كاين الدراري كيديروا ال trafic الزيت. حيت معروفين، عارف شنو كاين ما. الا بالك الزيتون هو فيه ال trafic الزيت ديالك. هو حنا كنديروا الرحمه الوالدين، هادشي هذا كامل ما كنبيعو ما كنشريو ما والو، كلشي دوالي. ايوا الله يسر الامور اخي عبد العاطي. لا. وتهلا لي في راسك، الله يسر الامور. الله يوصل على خير. امين.